مساء الخير والياسمين، مساء التفاؤل والطاقة الإيجابية. هذه واحد 10 دقائق انطلقت تساقطات المطرية اللي كانت غزيرة. الآن يعني الحدة ديال التساقط يعني نقصت، النيمة راها غيمة. كاين شوية ديال الريح، غيوم سوداء. أمطار غير مزيانة تلطف الجو وتنظف يعني الغبرة إلى غير ذلك. فاش تصب الشتاء وتجي الشمس، حتى هذا العشب الغازون كيخضر، الأشجار كذلك، الأزهار، العصافير تكون نشيطة، الأسماك حتى هي تكون فرحانة داخل الأودية والبحيرات. هذا هو الجو ديال فنلندا غير معروف. الصباح كانت الشمس والحرارة، ودابا تغير الجو، دابا الأمطار. أمطار نفضلها عن الثلوج، كتستمر طويلة، السنة اللي استمرت أكثر من 6 أو 7 أشهر، اللي كتكون قاسية جدا. في 8 هذا نعيش تساقطات ثلجية في شهر يوليو، وقديما في واحد المنطقة اللي هي لابلاند. عندهم يعني نقولوا السكان الساميين، السكان الأصليين ديال فنلندا، راهم جايين في شمال ديال فنلندا، عندهم البرد والقارص. حتى الشتا راه مزيانة زعما صراحة. كتخلي الإنسان يتنفس براحة، طمأنينة، كيحس براسو مزيان. وصلنا هما هنايا بحال هاد لي غازون هادو، هاد العشب، راه كل 3 أيام 4 أيام كيدوز خدام كينقيها بواحد الآلة، كيخليوش الصوالح تكبر، وكيحافظوا على البيئة ديالهم، وكيحافظوا على النظام ديال الدولة ديالهم. الأماكن المخصصة، الدرجات يعني الهوائية والعادية والراجلين بوحدها، المكان المخصص درجات النارية والسيارات والشاحنات راه بوحدو، إلى غير ذلك. يعني الناس كتعمل بالنظام من أجل النجاح، ما كاينش النظام ما كاين والو. النظام هو أساس النجاح في الحياة، في أي حاجة، سياسيا، اقتصاديا، اجتماعيا، جميع المجالات. وهي دابا راه كتنقص الأمطار الحمد لله، ولكن كاين الغيوم يعني
40 60 كيلومتر، يعني راه تكون على التساقطات المطرية. وصينا واحد الصديق على نصف ديال الخروف، مازال مردش عليا. خروف تقريبا يدير هنا ب 140 160. قلت له انا خصني غير نصف خروف، يعني اللي تمجيد وتخليد عيد الاضحى، مره شواء مره في المرق، لما لا. وغير اللحم ديال هنا ما كيكونش لذيذ بحال ديال نتاع البلاد، راه سي نورمال. تاع البلاد كيكون بنين، سيرتو داك اللي كياكل يعني الاعشاب ديال الطبيعه، يعني من عمق الغابه، مثلا الشيح الى غير ذلك. نساليو هذا الفيديو. أتمنى الجميع يوما سعيدا